السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، نتمنى أنكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بواحد المشروب الهائل اللي كيحتوي على فيتامينات ويعني جد معروف. هذا المشروب المكونات ديالو هي بذور زريعة الكتان، العسل والحليب اللي كنسخنوه طبعا. هاد بذور زريعة الكتان كتحتوي على الأوميغا 3 وعلى الفيتامينات B6 وجي او ا. هاد الفيتامينات كلها كتواجد في هذه البذور زريعة الكتان، يعني كتعطي المناعة للجسم وعندها منافع كثيرة. كتساعد يعني الناس اللي كيعانيوا من القبض، هاد شيء مؤكد. وكتساعد يعني معروفة بال يعني بالاحتواء ديالها على عدة فيتامينات أخرى اللي لا يسعنا المجال في ذكرها، واللي بغى يبحث يعني باش يشوف المنافع الكثيرة والجد كثيرة ديال هاد البذرة ممكن هذه نديرو يعني ملعقتان ديال العسل أو حسب يعني الذوق، وكنزيدوهم يعني في كاس كبير ديال الحليب الساخن. كنزيدو عليه يعني ملعقتان من دقيق بذور الكتان، وكنخلطوهم يعني كيعطيو واحد المشروب الجد هائل ولتذكير للسعال ولا اروع، يعني ضربة قاضية بالنسبة للسعال. ولتذكير مرة ثانية، هاد البذرة راه يعني كتعطي يعني جد إيجابية حتى للشعر وللجلد، يعني فيها منافع كثيرة هائلة. واللي يعني عجبته الفكرة يفعل الجرس باش ياتيه الجديد. ولكم جزيل الشكر، كنشكركم على الدعم وعلى الحضور ديالكم.